السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا للجميع من أي دولة كيدعم وكيتابع حلقات، شكرا لكم. هاد الحلقة غادي نتكلم على هاد الناس اللي بغات تدخل بأونطري إكسبريس، بالعربية الدخول السريع، أصحاب الكفاءات والمؤهلات، أصحاب الناس اللي عندهم اختبارات في اللغة، عندهم عامل السن، عندهم تجربة في العمل، هو والزوجة ديالو ولا هو لوحده يعني راسو. غنشرح لكم شرح بسيط وسهل، ولكن كاين واحد الطريقه باش تقدر كدير ليفالياسيون، يعني كدير كيفاش غادي نقولوا لها سي سا ليفالياسيون، كدير واحد الترتيب كلاسمون، كتشوف راسك واش مؤهل ولا ماشي مؤهل قبل ما تدخل للسيستيم. ها هو سميتو سيستيم دو كلاسمون جلوبال ايميغرون كاليفي اونتري اكسبريس، سيميلاسيون كيف كنقولوا ليها. ملي كتشوف راسك لقيتي عندك النقاط داكشي، كيتعطاك واحد كود دو ريفيرونس. ملي كتدخل لهاد السيستيم ديال لونطري اكسبريس كيتعطاك كود دو ريفيرونس، وبيه كتولي مؤهل باش تابليكي، باش تجي كمقيم دائم هنا بكندا. نعم، ولكن كنطلب منكم شويه لا باسيونس وشويه كونسونطراسيون، ما تسرعوش وعرفوا واش كتجاوبوا، وخص هاد الوثائق يكونوا عندكم موجودين دائما، حيت لا قبلك السيستم انت عطيتي كيفاش غنقولوا معلومات. ملي كتدخل المعلومات ديالك في البروفيل هنا، حتى نكريو بروفيل في الكلاسمون، وكيطابق ما كيطابقش الشواهد، لحيت من بعد يجي الوقت ديال الدبلومات، الشواهد تصيفطهم لهم، ترسلهم، ملي كانوا ما كيطابقوش غيترفيزا، غيترفض لك الطلب اوتوماتيكمون بدون نقاش. مثال، دخلتي في التيست لينغويستيك عندك 7 بوين، في الشهاده عندك 6، اوتوماتيكمون فزيت غوفوزي، مرفوض الى اللقاء. صافي، باش كمثال لي كومبيتونس يسولوكم على العمر من 18 سنه، من 18 طون اي بلوس، اش درتي ليكسبيريونس، كنتي في لافاك، لو طرافاي، كلشي انت والكونجوان ديالك، لا كنتي اكومبانياتور. دائما كنصح الناس اللي عنده المؤهلات اعلى، عنده لي كومبيتونس اعلى، هو اللي يتقدم كوم لو دوموندور برينسيبال، المدام ولا المسيو، الزوجه الجوجه، الاخر يكون اكومبانياتور. غادي تشوفوا في المراحل غادي نديروا سيميلاسيون. اهو ما غاديش ندخلوا لهذا السيستيم. كتشوفوا اونطري اكسبريس، بوين دو باز 600 بوين. Normalement, les points jusqu'à 600 et un ensemble de points supplémentaires pour atteindre 600 points. Votre note totale sera donc calculée sur 1200. Avec 600 et plus, vous êtes admissible. في هاد l'entrée express. هيا كيف كنهضروا عليها بلا ما نعاود نفس الكلام على اللغة وكل شيء. خاص يكونوا عندكم les diplômes والشواهد يكونوا موجودين. 600 et plus, vous êtes accepté. كيجيك واحد لو كود دو ريفيرونس كنسميوها. البروفيل ديالك هذا رومبليغ لو فورميلار اون لين. كيفاش كتدخلوا له؟ ها هو ديتيرميني فوتر كلاسمون، نو افيرمون اون نوت اون ديتيرمينون فوتر كلاسمون، كيعطوك واحد لا نوت وكتشوف راسك واش مقبول ولا ما مقبولش. ها هو فوالا.
ملي كتجيو هنا كديروا واحد بتيت سيميلاسيون قبل ما تدخلوا الموقع وترسلوا المعلومات ديالكم. كديروا فيريفي فوت نوت، هادشي غادي تقراوه راسكم من بعد. ها هما لي كومبيتونس بلا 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 هادشي كله. Système global entrée express خاصكم تكون عندكم 600 points minimum sur 1200. كتجيو هنا غادي نديرو سيميلاسيون. بون ندير راسي انا بوحدي، je suis pas marié, célibataire. Quel âge avez-vous? J'ai 30 ans. Quel niveau d'études avez-vous? Bon, نجيو هنا بون غادي ندير عندي بون لا ليسونس baccalauréat et la licence. Avez-vous obtenu un certificat de grade ou diplôme canadien? ندير راسي انا نو، انا زعما كاين راكم نتوما من الدول العربيه ولا الدول الاوروبيه، ما عرف ملي كتشاهدوا الحلقات انكم خارجين كندا. هذه سيميلاسيون يعني اختبار. و ريزولتا تيست لينغويستيك. علاش كنقول لكم دائما خصها تكون عندكم قبل ما ديروا ديروا هاد لونطري اكسبريس، تعمروا وتملؤوا هذه اون لين. كاين تيست لينغويستيك غادي سي سور هادو تي اف كندا نو لانكم ماشي في كندا. يو ال تي اس اونطري فو نوت غادي ندير عندي 7. كومبريهنسيون لورال شحال كنفهم 8.9. كومبريهنسيون اليكري حاجه خصكم تحطوا ما هو عندكم في الاختبار، يعني هاد النقط هادو اللي عندكم في الشواهد. الا كان هاد النقطه ما مناسباش مع الشواهد اللي غادي تعطيو من بعد ومشيتو تتقبلتو غيترفض الدوسي ديالكم. اوكي. avez-vous d'autres résultats linguistiques? Oui. TCF Canada. Bonne note. Bon. غادي نديرو عندي ما نكتروش. بون 14 à 15 اورال. غادي نديرو 523 548 écrit 524 548 ما نكتروش اكسبريسيون اكري. ولكن كاين الناس اللي عندهم جو سي با كتكون عنده سا ديبون تحط داكشي اللي عندك في لي تيست. هذا كندير معكم اون سيميلاسيون باش نشرح لكم الطريقه باش تعمروا اونطري اكسبريس. وغادي تقراو هادشي وتمشيو بشويه بشويه. انا شفتو كنتسرع شويه لان باش الفيديو ما يطواش. او كور ديال زاني كومبيان داني اكسبيريونس ترافاي كاليفي. بون غادي ندير 3 ans et plus. Possédez-vous un certificat de compétence d'une province, territoire, organisme canadien? الناس اللي عندهم ديكلاراسيون دانتيغي داروها فشي مقاطعه هي كتسمى ديكلاراسيون دانتيغي. رجعوا الحلقات الاخرى يدخلوها. لا عنده اللي ما عندكش انا ندير ما عنديش وما ابليكيتش لشي بروفانس. ابو نوفر دون اللي عنده الناس اللي كنتكلم لهم على العقود كيف يتحصلوا على العقود العمل. رجعوا الحلقات. شي واحد عنده اون بروميس دومبلوا يدخلها راه كتعطي 10 بوين. انا دابا يمشيو لي 10 بوين ندير ما عنديش. Avez-vous un certificat de désignation d'une province d'un autre territoire? Non. Frère, واش عندك شي واحد من العائلة؟ بون نقدر ندير وي. كالكيلي فو ريزولتا. شي واحد عندي زعما كاين من هنا في كندا. ها الريزولتا اوتوماتيكمون كتعطى. فاكتور دو باز كابيتال اج 105. نيفو هادي 105 105 بوان على العمر ديالي حتى 30. نيفو سكولاريتي 120. اكسبيريونس ديتود 157. بروميير لونغ اوفيسيال 133. دوزيام لونغ اوفيسيال 24. اكسبيريونس ترافاي 72. سو توتال فاكتور دو كابيتال هيومان 454. ليبو جي با ديبو. بون سكولاريتي 25. Travail 25, au total 50. Maîtrise la langue 50. Expérience travail Canada et à l'étranger 50, au total 50, 0. Compétences 100, bon, transfert de compétences 554. Frère, sœur, j'ai 15 points à ton nid, عندي خويا ولا اختي فرضا بكندا. لا قلت لكم راه العائله كتعطي. Compétences linguistiques en français 50, au total 65. Total général عطاتني 619. وانا ما عندي لا بروميس دومبلوا
وما عنديش ديكلاراسيون دانتيغي 619 سوي اوتوماتيكمون اكسبتي حيت كيطلبوا 600 بوين. باش تشوفوا لو كانت عندك اون بروميس دومبلوا، يعني ملي كنقول لكم ديروا عقود العمل غتزادك واحد 25 ولا 20 بوين بلوس اللي عندك كيفاش كنقولوا الكونجوان ديالك سي عندها دي ديبلوم داكشي غادي تعطي دي بوين. نورمالمون انا جو سوي اكسبتي بهادشي اللي دخلت. هادي سي سيميلاسيون حيت لا نوت خصها تكون 600، خصني مينيموم فو افوار 600. الوغ هاك شفتوا الطريقه باش كتعمرها. سيبوزون انا هادي ستان كلاسمون تقدروا ديروه لراسكم بلا ما تبقاو تسالوا اسئله كثيره. كتجيو لهنا باش من ها هو غنخلي لكم الرابط ديالو، ديروا التيست لراسكم. هذا واخا تخطا ماشي مشكل. سيستيم دو كلاسمون جلوبال غراتوي. ملي كتاكد وكيكون عندك شي هو هذاك المعلومات هي هذيك، وعطوك السكور كيف عطاتني انا دابا. السكور ديالي ها هو دخلت 619 حوليا. ها هو السكور ديالي توتال 619. هما كيطلبوا يعني انا اوتوماتيكمون مقبول. رغم شوفوا راه ما عنديش ديكلاراسيون دانتيغي وما عنديش بروميس دومبلوا، ولكن سولون لي كومبيتونس اللي دخلت والاكسبيريونس ديالي ولي تيست لينغويستيك ديالي جو سوي ادميسيبل. يعني الناس اللي جاتو اوفر دومبلوا عنده بلوس يقدر يطلع حتى اكثر من هادشي، بلوس الناس اللي عندهم الكونجوان ديالهم ولا الكونجوان ديالو تا هو عنده دي كومبيتونس كتزادكم دي بوين. ومني كتكون سور انك صافي كتشوف هاد الكلاسمون السيميلاسيون انك راك tu es admissible، كدير اون فغي كتمشي كدير ديكوفري بريزونتي اون دوموند. هادي دابا راك اون لين، هي الغوفرنمون كندا اون لين، يعني كتدخل المعلومات ديالك كما هي tu vas soumettre la demande ديالك. لا تقبلتي كيعطوك ان كود دو ريفيرونس كيخرج لك. كود دو ريفيرونس خصك تاخدو تسجلو تري امبورطون حيت هو باش غادي تكمل الاجراءات باش دير لا دوموند ريزيدونس بيرمانونت. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو لانه هو شرح بسيط باش تشوف راسك واش عندك المؤهلات ولا ما عندكش. ما تبقاش تسال اسئله كثيره. انا عارف هادشي شويه صعب، ولكن ها هو سيستيم دو كلاسمون جلوبال ايميغرون كاليفي. كديروا اون سيميلاسيون ملي كتشوف راسك راك سا مارش، انك راه عندك الامكانيات بهاد السيميلاسيون، كتدخل تما وكدير سوميتر. ها هو كتجي لهنا نيت سوميتر سون بروفيل ا لونطري اكسبيريونس. وزالي سوميتر يعني غادي تدفعوا المصالح الهجرة وزارة الهجرة. ها هي غومبلير لو فورميلار اون لين. ولكن قبل كل شيء يعني هاد المعلومات اللي دخلت خص تكون عندك شواهد مطابقة، لي زيكسبيريونس مطابقة، كلشي يكون عندك مطابق حتى غيقارنوا من بعد. يعطوك لو كود غيقبلوك، ولكن غيقارنوا يلقاو داكشي مطابق غيقول لك فيليسيتاسيون vous êtes accepté comme immigrant reçu entrée express. غنخلي لكم هذا الرابط. كنتمنى يعجبكم الفيديو. شكرا لكم، الله يعاونكم.